ما السبب وراء منع النساء من المساجد في العصر الحاضر؟ هناك إشكاليتين، يعني هما السبب في ذلك. تسببت كل منهما في أن منع أولو الأمر في بعض الدول من دخول المرأة للمسجد. نذكر إن شاء الله تعالى في هذه الحلقة إحدى هذه الإشكاليات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ذكرنا في الحلقتين السابقتين أن تساوي الرجل مع المرأة في صفة العبودية استوجب تساويهما في الواجبات، وأن تساويهما في الإنسانية استوجب تساويهما في الحقوق. وقلنا إن المرأة المسلمة لها شأن في عمارة المساجد، وأن المساجد لم تكن وقفا على الرجال في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كما يفهم ذلك كثير من الناس في عصرنا الحاضر، بل كانت تفيض بصفوف النساء تماما مثل ما تفيض بصفوف الرجال. اليوم إن شاء الله سوف نتكلم عن إشكالية، يعني هي السبب، إحدى الإشكاليات، السبب في أن منع أولي الأمر النساء من دخول المساجد في بعض الدول كما ذكرنا في الحلقة الأولى، سواء كان في بعض الدول الإسلامية وفي بعض الدول غير الإسلامية المساجد. الإشكالية تتمثل في الأثر الوارد في صحيح البخاري عن السيدة عائشة رضي الله عنها قالت: لو أن النبي صلى الله عليه وسلم أدرك ما أحدثنا النساء لمنعهن المساجد. هذا الأثر ورد عن السيدة عائشة، وبناء عليه منع البعض دخول النساء للمساجد. سوف نجيب عنه في هذه الحلقة إن شاء الله تعالى، فنقول بالله التوفيق. بسم الله. أولا أنها رضي الله عنها لم تنكر الأصل، وحاشاها أن تقصد تغيير الحكم الأصلي، يعني هي كذلك لم ترى منعهن، يعني هي حتى إنها لم تقل امنعوهن بسبب ما أحدثن، إنما فقط قد أخبرت بأمر منها، يعني على سبيل الظن، أخبرت بأمر على سبيل الظن، لكنه لم يكن ولا تم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم توفي. والفتنة إنما وقعت من بعض النساء وليس من جميعهن، فإن تعين المنع منعهم من المساجد فليكن لمن أحدثت تلك الفتنة فقط، ولكن لا يجوز أو لا يحل عقاب من لم يحدث من أجل من أحدث، لأن المولى جل وعلا يقول: ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثانيا، إن سنة النبي صلى الله عليه وسلم أحق أن تتبع من أي مخلوق، إذ إن المولى سبحانه قد علم ما سيحدث من الفتن، وأعلم النبي صلى الله عليه وسلم بها، ومع ذلك لم يوحي إليه أن يمنعهن من المساجد. في نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت، هذا من وحي المولى جل وعلا لنبيه صلى الله عليه وسلم بما سيحدث من المرأة وبسببها من الفتن، ومع ذلك لم يمنعهن من المساجد في عهده صلى الله عليه وسلم. وقد روى بلال ابن عبد الله بن عمر رضي الله عنهم أجمعين، روى أن أباه عبد الله بن عمر قال يوما إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تمنعوا النساء حظوظهن من المساجد. فقال بلال، قال لأبيه: أما أنا فسأمنع أهلي، فمن شاء فليسرح أهله. فالتفت إليه عبد الله بن عمر، التفت إلى بلال فقال: لعنك الله، يعني قالها ثلاثا: لعنك الله، تسمعني أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول أني سأمنع؟ ثم بكى وقام غاضبا. هكذا يمكن القول بأن هذا الموقف هو بالضبط ما حدث الآن، أو من أول ما بدأ منع دخول النساء للمسجد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا النساء حظوظهن من المساجد، ويقول القائل: أما نحن فسنمنع النساء جميعهن وسنغلق المسجد أمامهن. فهل رأيت كيف غضب عبد الله بن عمر حين ذكر له بلال ابنه: أما أنا فسأمنع أهلي؟ فما بالك لو بلغ ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم.
ثم إننا لا ندري ما الذي أحدثه النساء حتى يصل إلى منعهن من المساجد. يعني لا شيء أعظم ولا أشد كبيرة من الزنا. والزنا قد حدث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وأقام عليه الحد من النساء ومن الرجال على حد سواء، لكنه ما منع النساء من أجل الزنا قط، بل يعني ظل ذهابهن إلى المسجد حتى وفاته. فما الذي أحدثه النساء من بعد النبي صلى الله عليه وسلم كي يمنعن من المسجد؟ رابعا، لو رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما آل إليه حالنا الآن لأوجب على النساء الذهاب إلى المساجد ولم يمنعهن. في الحقيقة إن المرأة في عصرنا الحاضر لابد من أن يتم تشجيعها على الذهاب إلى المسجد، لأنها هناك تحقق يعني مقاصد المسجد في الإسلام بذكر الله، وبأن تتعلم العلم وتتعارف أيضا مع غيرها من عمار المسجد، وتشارك في النشاط العام الذي يعود بالنفع عليها وعلى أسرتها وعلى عائلتها وعلى مجتمعها الصغير ثم المجتمع الكبير وعلى دينها، يعم الخير على الجميع، وذلك بدلا من أن تضيع وقتها فيما لا يضر ولا ينفع طبعا، يعني إلا من رحم ربي. في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى سنذكر الإشكالية الثانية وسنجيب عليها إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.